الحمد لله. قال لك اللي ما عنده شاهد كذاب. تقريبا النص الكبير في ديال وجده كانوا عارفين اني انا هي الزويميله العشيقه الولهانه ديال الدوزي. كنا اول مرة تلاقينا في القدس وكنا طالعين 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 توصلنا للازاري، ضربها ليا تماك. صافي ملي جيت انا في حالتي لاوروبا، وجا واحد المرة كانت عنده واحد السهرة هنايا في l'Europe، وكان جا عندنا في اسبانيا، جا عندي ومن عاد بغى يضربها ليا كما كان كيضربها لي في وجده. لا انا كانت في وجده كانت عندي مزيره، من بغى يضربها ليا في هنايا لقاها واسعة اكثر من الكاس تخلى عليا. قال لي صافي انا ما كنبغيش الوسوعيه، انا كنبغي الناس المزيره صافي، وخلى عليا الرجالة.